كلفه واحدة يخلصوها الاساتذة، معوقات احنا نخلصوها باش تنقي لنا المدرسة. كارثة المراحل، حتى parent d'élève خلص 2,5 ملايين باش dépurgea ونقى المراحل وعمرنا ال citerne. رانا كي نحضروا يقولوا لنا ما عندنا ما نديرو لكم، كاش budget. Alors حنا الاساتذة البارح خرجنا 11 تاع الليل، استاذ يسيق، سيقنا ونقينا وعقمنا الاقسام، نقيناهم هذه 3 ايام نقوا حنا الاساتذة باش ندخلوا التلاميذ ولادنا في النقاء. هذه مشكلة كبيرة رانا نعانيو منها استاذ. زيدوا. كل عام. زيدوا، واش عندكم مشاكل؟ هذه هي مشاكل الطاولات من وقت الاستعمار، طاولات من وقت الاستعمار، لا l'entretien. شوفهم. شوف شوف. نعطيهم تاع وقت الاستعمار. الاساتذة. نعطيهم. الاساتذة راهم مغلفينهم مساكين. نعطيهم، شوفوهم. نعم. الاستعمار. من وقت الاستعمار راهم مغلفين الاساتذة، مزوقينهم. نعطيهم. les papiers مزوقينهم، les dossiers مزوقينهم، هذه وهذه، شوف عينك. شوية شوية. استاذه مسكينه، شوف الشاشات، شوف الشاشات، شوف طاولة هذه عاد راهي احسن طاولة، احسن طاولة طلعت فوق كارثة. هادو من وقت الاستعمار. لا لا. لا لا، مش تاع الجزائر. لا لا، مش وقت الاستعمار. من وقت الاستعمار. لا لا، مش انا هنا في 30 عام. لا لا، ماشي. على الاقل. لا لا، ماشي. كارثة. قولي قدام، قولي حالتها مش مليحة، فماشي تاع وقت الاستعمار. راهي في حاله كارثيه. استاذه، استاذه. نعم. لازم تفرقي بين واش تقولي. هنا les parents d'élèves شوفي. راهو فيهم. قولي راهي قديمة، d'accord، حابين نبدلوها، حابين équipement جديد. l'entretien ما عندناش. صحيتي، تقول البيبان، البيبان بلا وقت قفالي. الاستعمار، لا لا. البيبان بلا قفالي.